السلام عليكم، مرحبا بكم سيغ مينا كوزين اسيسي ديكو. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، تصوموا بصحة ولهنا ان شاء الله. جيتكم اليوم افيك لا فيديو تاع الدوزيام جور تاع رمضان. ناتوضون ندير لو مونتاج تاع التحضيرات تاع لي بريباراتيف ونهار الاول تاع رمضان. دونك اليوم جبت لكم تحليه والدوزيام بلا اللي درتو. دونك هادوما راح نحطوه لكم من بعد. فوالا دونك بور لو ديسير هدايا نسحقو ان غاتو ياغورت. لو غاتو ياغورت هدايا لا باز. نديرو 3 حبات بيض، نديرو باطا ونص تاع السكر، اللي يحبو يجيه حلو يدير دو بواط جوج بايط. دونك دو بواط يجي بيان مع الباطا تاع ياغورت كسوا فاني ولا ناتور. باطا هذيك ناقصه زوج صباعتين تاع الزيت، لا فاني، ساشي تاع خميره، و 3 بواط تاع فرينه. كيلو بالباطا هذيك تاع الياغورت. هنا نيزت الزيت، بيسكو حندير الطبقه هذيك الفوقانيه تاع لو ديسير تاعنا جايه بالجو دورانج عصير البرتقال مع الفلون شوكولا. دونك لو غاتو ياغورت تاعي زدت له شويه زيت تاع لورانج، تقدروا ما ديروش. فوالا دونك نخلط مليح، نزيد لا فارين تاعي لي 3 بود فارين، 3 علب تاع فرينه، نخلط مليح ونطيبو في ان بلاطو. دونك هنا حبيتو الكاطو تاعكم يجي طالع، طيبوه ديريكتومون في لو سوبور، في المول هذاك اللي حتكملوا فوقو لو دريساج تاع الكاطو تاعكم. حبيتوه يجيكم رقيق، انا حبيت لاكوش تاع البسكويت تجيني رقيقه، دونك طيبتو في الورقه هذيك في الان بلاطو كبير، وخليتوه يهبط وحده. كما راكم تشوفوا لا بات ني با جايه بريسك ليكيد، مش شاده روحها مليح. هنا لا فارين لا ليفور تاعي بلوتو الخميره، مازال عندي ستوك تاع نواره مازال ما خلاصليش. دونك فوالا شوفوني فرغته هنا في البلاطو، نخليه يطيب 180 دوغري. لو غاتو ياغورت يطيب من الفوق من التحت او ميم طون، يتحمر لكم او ميم طون، وتجيكم هذيك لودور تاعو فريمون مانيفيك. لو ديسير تاعنا نسحقوا له لا بروميير كوش سي لو غاتو ياغورت، لا دوزيام الطبقه الثانيه سي اون كريم باتيسير. دونك هنا راح ندير كريم باتيسير بزوج حبات بيض، زدت لهم 4 مغارف تاع السكر مش معمرين، شويه لا فاني، نحرك مليح، نزيدو زوج كيسان حليب ولا مايزينا بيان سور. هنا درت 3 مغارف مايزينا باش تجيني لا كريم تاعي شايده روحها مليح. دوك تشوفوا من بعد باش نقطعوها فاسيلمون، يجي على فان ديسير ان غاتو. فوالا ندخل مليح لا مايزينا ونزيد زوج كيسان حليب ونحطها فوق النار، ونقعدو نخلطو فيها حتى تعقد لنا الكريمه تاعنا. فوالا الكاس الاول نزيدو الكاس الدوزيام، الكاس هذا يرفد 200 مليلتر 250 بلوتو. فوالا نحطوها دوكا هكذا، نحطوها فوق النار تعقد. ولو غاتو تاعنا اوجد سا طارد با، يوجد بالخف. هاولي
البسكويت تاعي يوجد. دوك هنا ندوز نقطعو. دونك شوفوا كيفاش يجي. قلت لكم ما حبيتش لاكوش تجي طالعه. دونك هنا درت واحد كبير. تقدروا ديروا ان مول كبير على هذا. هاد لا كونتيتي تخرج لكم جوسكا توكلوا بها حتى ل 12 نعب. دونك هنا قطعت ديبار انديفيدويل باش نوري لكم بلي تقدروا ديروه اون فيرسيون انديفيدويل يجي بزاف شباب و تري بريزونطابل. دونك شوفوا. وهذوك لي شوت بالك وترموهم خبوهم نديروا بهم دوطخ ديسير ان شاء الله. اللي كنت ندير بهم لي فيغين الاولانيين ولا شفيتو كنت نقول لكم عندي ان بسكوي في الكونجيلاتور. دونك نخبيه سوا هذا سوا هذاك لو بسكوي غولي كي يقعد لي قعدوا لي شوت هذوما نخبيهم في الكونجيلاتور في ساشي ونستعملوهم من بعد كوم باز. هاي ليك لا كريم باتيسير تاعنا بعد ما عقدت. نزيد لها ان تو بوتي مورسو تاع لو بور. اللي يحب يرونفورسي لو غو تاع لورانج يقدر يدير ان زيست دورانج. هنايا في هاد المرحله هذه تقدروا تزيدوا مبشور حبه برتقال. دونك هنا نحط لا كونتيتي تاعي تاع لا كريم من فوق. هنا دانيت ليبيسور تاع لا كريم كيما تحبوا. دونك اللي يحب لا كريم تجيه طالعه، اللي يحب لا كريم تجيه جوست موين جوست كيل فو 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر et demi d'épaisseur. Je pense que c'est l'idéal. دونك فوالا نكمل نسويها كامل. وهنا هاد لا كونتيتي هاديا ما بري جوج حبات تاع بنان. ناخذوا لا بنان نقطعوها اون طرونش وقبل ما تبرد لا كريم هادي. دونك هنا في هاد ليطاب هادي فويا لي فيت لازم تزربوا شويه باش ما تنشف لكمش ما تبداش تجمد لا كريم باتيسير. دونك فوالا نكمل كامل نسويهم كامل. هنا بدات تنشف لي باردون. فوالا دونك شوفوا هامليك جوج حبات قلت لكم تاع لا بنان. هادوما لا بنان طيبه بزاف ما ياكلوهاش كي طيب هكذا. كي تكون داخل ان ديسير الباس. دونك نستفو نديرو ان كوش طبقه تاع لا بنان فوق لا كريم باتيسير قبل ما تبرد باش تلصق فيها وما ديتاشاش كي نديرو من فوق طبقه ثالثه لا ترويزيام بوش. دونك فوالا نسقمو نحطو لا بنان تاعنا. فوالا نكملو كامل لا بنان تاعنا. فوالا نخلوها تبرد. دونك هنا هم لي كلي شوت تاع لو بسكوي تاعي ديجا هنا بدا ولادي يدو فيهم ياكلوه. دونك راني خبيتو تخليت لهم شويه. فوالا دونك هدايا نخبيه في الكونجيلاتور. ندوزو لا ترويزيام الطبقه الثالثه اللي هي كاس ونص. هي نورمالمون كاس تاع جو دورانج
مي فيو كو انا درت مول كبير وهادوك انديفيدويل باش ما تجينيش الطبقه هذيك لاكوش هذيك تري فين، دونك زدت نص. دونك هنا درت كاس ونص تاع جو دورانج، نزيدولو فلان او شوكولا. دونك هنا لو فلان شوكولا نورمالمون لو باكي هذاك تاع 100 غرام، كوم انا عندي لو باكي الكبير، دونك درت 4 كويار 4 مغارف ماشي معمرين بزاف. نخلط ندوبو ونحطو فوق النار. يجي عنده ان تري تري بون غو. le jus d'orange مع le flan chocolat vraiment ça donne un goût magnifique. دونك شوفوا نفرغوه من فوق لا بانان. دونك هاوليك دوكا نحطوه في الجدار ونخلوه يبرد. دونك هنا on commence toujours par le dessert. هنا حندير قرنون لي زارتيشو. دونك حطيت سنينة توم مع حبة بصل رحيتهم. هنا وجدت 2 حبات زرودية مع شويه تاع جلبانه. دونك حندير بلا فيون داشي جوغ دولما. دونك نحيت شويه بصل حطيته ملهيه والباقي زدته هنا في القدره تاعي. فوالا زدت ان بتي مورسو تاع لو بور، شويه زيت الزيتون، فلفل كحل، شويه كركم وشويه قرفه. نقلي مليح. دونك نخليه نقليهم مليح. كي يتقلى نملحو، نديرو الملح ونزيدو واحد الكاس ونص تاع الماء. هنا جبت لا فيوند تاعي واحد 250 غرام تاع فيوند هاشي، زدتهم مع البصل هذاك والثوم الملحي، فلفل كحل، معدنوس، ملح وشويه راس الحانوت. انا لا فيوند هاشي الدولمه تو سكي فيوند هاشي ودولمه نزيد له راس الحانوت. دونك فوالا هنا زدت ان بلون دوف كان عندي في الجدار. دونك فوالا ندير دي بتيت بول نفرسيهم افيك ان بتي مورسو تاع لو فرomage ونحطهم فوق لارتيشو تاعي. فوالا نكمل كامل لا كونتيتي اللي عندي واللي قعدوا لي نديرهم ان بوتيت بول ونزيدوهم في لاصوص. فوالا دونك هذا قلت لكم سي لو دوزيام جور. دونك كانت قعدت لي شوربه. دونك درت لو ديسير. دوكا راني ندير لو دوزيام بلا باش يطيب بالخف. ودرت مطلوع. درت مطلوع تاع الفرينه، نخلي لكم لو لين تاعو درته لكم ديجا، نخلي لكم لو لين تاعو في لا بار دانفو في صندوق الوصف. دونك فوالا نكملوا لا دانيير بيس و لو ريست نديروه ان بوتيت بول. القرنون عنده بليزيور فاصون يطيب بها، هذه وحده
من بعد نديرو واحد اخرين ان شاء الله. دونك فوالا هادو كانوا في تحضيرات تاع ماشي رمضان، تحضيرات موسميه تاع لا سيزون. ماشي انا اللي نقيتهم، اختي نعيمه يعطيها الصحه هي اللي نقاتهم. دونك فوالا كي تكون لا سيزون on profite on prépare pas forcément لرمضان، مي جوست اليامات اللي جايين الواحد ينقص عليه التعب، سورتو كو سي ان ليغوم اللي ما نصيبوش طول العام. دونك سي بيان الواحد يخبي شويه ويصيبو. هنا درت اون سالاد دو ري، اون سالاد مكسيكان. درت الروز والمعدنوس من التحت، شويه فلفل كحل ملح. دونك هنا لداخل حطوا واش حبيتو. انا درت نص بطاطا طون ونص الاخر ديكوريت به. هنا عندي نص حبه بيض قعدت لي من لاصالاد تاع البارح قطعتها، اون كاروت غابي، شويه مايز نريسيكليو واش قعد، شويه فلفل، شويه طوماط، دي كابر، ونعمر لي بتيت فيغين تاوعي. في رمضان ما ناكلوش بزاف، جو بونس كو سي لو كا تاع كاع الناس. بالاذان يتشهى وكلش وغير يأذن يا ربي نكملوا شريبه هذيك و سي بون. دونك فوالا لا ديكوراسيون كيما نقول لكم توجور، كل واحد ولوكو تاعو وكل واحد واش عنده في الدار. دونك فوالا هذه لا سالاد مكسيكان واجده. اي فوالا. دونك هنا القانون تاعي او طاب. هنا عندكم لو شوا، ديروا له شويه فرماج غابي من الفوق وترجعوه للفوق، ولا سي با لا بين. انا هنا ما رجعتوش للفوق، درت له شويه فرماج غطيته 2 سكوند داب لو فرماج هذاك. فوالا هاي ليك لا طاب تاعنا، هاو ليك المطلوع. مطلوع الفرينه توجور بلاصتو لي يونيك. الشربه تاعنا بوراك واللحم الحلو، شويه حميص، شويه زيتون، الى سلاد. فوالا هذيك نقطع لكم الحبات فريمون نشوفوا من داخل لو فرماج هذا كيفاش يجي. تجي فريمون بزاف بنين هذا البلا سيور. لو برينسيپ سي لو ميم كو اللي يديروه بزاف الناس، سي جوست لا فورم. دونك هنا ندوزو لو ديسير تاعي بعد ما برد. شوفوا يتنحى فاسيلمون، ويتقطع aussi facilement. دونك فوالا دوك نقطع لكم وتشوفوه. راح نحط لكم بروشينمون ان شاء الله. جو اسيي دو با طاردي ما نطولش، نحط لكم لي فيديو اللي فاتوا. وانتوما اللي حبت كاش ريسيت نديرها دير لي بروبوزيسيون، تكتبوا لي في التعليقات وان شاء الله ندير لكم كامل واش حبيتوا. دونك فوالا
صحة رمضانكم، صحة فطوركم وصحة سحوركم، ça dépend l'heure اللي تخرج عندكم هاد لا فيديو وتشوفوها. تهلاو بزاف بزاف في رواحتكم. فوالا دونك شوفوا هادي هي لا غوند، لا بتيت غوند كيفاش تجي. هاد لو ديسير il est très très bon. سيوه ان شاء الله ما حش تندموا عليه. دونك فوالا هذا مع كاس تاع لاتاي بالرغوه تاعو مع البقراج العجيب هذاك. شوفوا كيفاش يجي فريمون هايل. ان شاء الله يعجبوكم لي غوسيت تاع اليوم ولا بريزونطاسيون تاع اليوم. اللي عجباتو يبارطاجيها واللي ما عجباتوش يزيد يبارطاجيها، بالك تعجب حبابكم وصحابكم. تهلاو بزاف بزاف في رواحتكم. واللي عنده كاش بروبوزيسيون، اللي عنده كاش كريتيك يحطها لي في لا باغ دانفو في لي كومونتير، نقراهم ان باغ ان ونرجع لكم ديك بوسيبل. à la prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.